الدنيا خل تسمع حكي الخشماني. الحدها وصلت ويا كل ايراني. من الخميني القاسم سليماني فدوة كلها تروح لنعالك عمر. وخل تقول الناس عن الطائفي مو بديه تقرا كل من مو وفي. راح اخلع داي بيكم تشتفي يلطعنت عائشة بوجه الاغر. انا خصا بالحكي الجونه لفو وما اخص الشيعة الاعراب العفو. دوم اهل الغانمه ومنهم كفو ذولا هالبارق الحنطة ومنتظر. جيتوا من نيران لوثت الجنوب ناس كلها تكبسل وتاخذ حبوب. اسباع بالقولات بس وقت الحروب المرجله بيكم قبل ربعه طفر. انتم ما بيكم شريف وبن حلال. موش لحسين انتم قلتوا له تعال. صفت بس عباس وياه والجهال وهسه تتباكون عود على القمر. اش عينكم يوم القيامة من الحسين؟ انا لو منكم يا ولش لعلعين كان قلتوا له اليزيد الا طحين. عود ليش بذيك غضيتوا النظر؟ من قبل عندكم دغى شوية الدخيل. عقدة عندكم هاي مال الا بكفيل. العقيلة الحركة لها وما كصيل يجيب شفه ماي للها من النهر. ويا غبي لقلكم عمر طق البتول. عمر ما موجود من مات الرسول. علي وتنطخ فاطمة ويسكت اقول والله ما طقها ولا ضلع انكسر. ردنا بس وياكم نعيش بسلام بس بقيتم مكلبين بهالكلام. نقوم نقعد ذولا ازلام النظام راد يمشيكم عدل خو ما كفر. كل مجال اعراقنا يرد لي ورا من نديكم هذا كل اللي جرى. ليش ما كان اقتديتوا بحيدره؟ ادري حبكم بس ترسموا له صور. علي ما فجر قبل منزل فقير ولا قعد بعد الحرب يشوي باسير. بري منكم حيدره ومن اللي يصير بالرمادي وبيجي وبجرف الصخر. كنت اسمع اصل انسان القرد حاله حال الناس ويخلف ولد. هسه يلا تاكدت شفت الحشد طبع القروده اذا كانوا بشر. وانت شكلت الحشد ما تقول لي ليش؟ جبت وين الساقط وسرحتوا جيش؟ شنو ذنب الفقرة وتطلبوها بيش؟ من قصفت بيوتها وكل شي اندثر. كافي نضحك على الشوارب والذقون. جينا وياكم عمر بس ما تجون. راح اطقها واني عن اهلي امون. نعتذر ما نخاوي شيء اسمه الغجر. نعتذر ما نخاوي شيء اسمه الغجر. صح لسانك ابو سليمان.